السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في هذا اليوم الجورنال فير جاب عنوان رسميا تأجيل ديربي الرجاء الرياضي والوداد لموعد لاحق. وقررت لجنة البرمجة التابعة للعصبة الاحترافية لكرة القدم تأجيل الديربي البيضاوي بين الرجاء الرياضي والوداد برسم الجولة 25 من منافسات البطولة الوطنية واللي كانت مقررة غدا الأربعاء بمركب الرياضي محمد الخامس موعد لاحق. ووضحت مصادر جد موثوقه ان اداره الرجاء الرياضي توصلت بقرار تاجيل الديربي البيضاوي مساء امس الاثنين بسبب تسجيل اصابات جديده في صفوف الفريق الاحمر. المصادر اكدت ان نتائج التحاليل الطبيه الخاصه اللي قام بها الفريق الاحمر السبت الماضي اكدت ايجابيه تحاليل ثلاثه من عناصر الفريق كتخص جوج لاعبين وفرد من الطاقم التقني، وبهذا ارتفع عدد المصابين ل 11 حاله مؤكده. الرجاء الرياضي يرفع الحجر الصحي. وغادر فريق الرجاء الرياضي فندق الاقامه فين كان كيخضع للحجر الصحي، ورخص الطاقم التقني اللاعبين بالعوده لمنازلهم بدايه من امس الاثنين. وقرر الطاقم التقني لفريق الرجاء الرياضي رفع الحجر الصحي مؤقتا بعد التاكد من تاجيل مباراه الديربي امام الغريم التقليدي اللي كان مقرر اجراءها غدا الاربعاء. وغيرجعوا لاعبي الفريق الاخضر للحجر الصحي بدايه من الخميس المقبل لمواصله استعداداتهم لخوض المباريات المؤجله والمتبقيه في الدوري الاحترافي. وكيتوفروا النصر الخضر على ثلاثه المباريات مؤجله امام كل من سريع واتزم الدفاع الحسني الجديدي والغريم التقليدي، منتظر باش يخوضوها الاسبوع المقبل بعد توقف البطوله الوطنيه لفسح المجال امام اجراء المؤجلات اللي كيتوفروا عليها جميع الفرق. رئيس الدفاع الحسني الجديدي: كنا نرغب في مواجهه الرجاء الرياضي. ورد عبد اللطيف مقترض رئيس الدفاع الحسني الجديدي على كافه الادعاءات اللي اتهمت ناديه بتفادي مواجهه الرجاء الرياضي بالدوري الاحترافي بعد اصابه لاعبين من صفوف الفريق الدكالي قبل ما تاكد نتائج مسحه الامس خلو باقي اللاعبين من اعراض المرض. ونفى المقترض في تصريحات الموقع كوره كل هذه الادعاءات واكد انها باطله، وقال بالحرف ما كيتم الترويج ليه خاطئ حيث اللاعبين تصابوا بالفعل وكيملكوا نتائج المسحه مصادق عليها من قطاع الصحه. كما ان التاجيل فرضته العصبه الاحترافيه برئاسه سعيد الناصري وهي المخول لها للترخيص باقامه المباراه او تاجيلها. وزاد مساله اخرى هي ان الدفاع الجديدي سافر صوب الدار البيضاء وكان كيامل في خوض مباراه الرجاء الرياضي، بل كان اصراره كبير على اللعيبه والفوز بها، الا ان الامر كان فوق طاقتنا وما كنتلاموش على القرار اللي ما كانش قرارنا وتوصلنا به كما توصلت به اداره فريق الرجاء الرياضي من العصبه الاحترافيه. العصبه الاحترافيه تتجاوز للاعلان على تاجيل لقاء الرجاء الرياضي واتحاد طنجه. وحسب موقع كوره استقروا مسؤولي العصبه الاحترافيه على تاجيل مباراه اتحاد طنجه المقرر اجراء يوم السبت المقبل امام فريق الرجاء الرياضي برسم الجوله 26 من الدوري الاحترافي. واعلن اتحاد طنجه شفاء جميع لاعبي الفريق الشمالي من الاصابه ومغادرتهم للحجر الصحي رسميا اللي كانوا لازموا لمده اسبوعين كاملين. وعلم موقع كوره من مصادر جد موثوقه ان الفريق الشمالي غيخضع يومي الاربعاء والخميس المقبلين الكشوفات كتهم تاثيرات الاصابه اللي تعرضوا لها اللاعبين على الصحه ديالهم قبل الدخول في معسكر تدريبي مغلق كيمتد ل 10 ايام ثم بعد استئناف مباريات الدوري الاحترافي. وضاف المتحدث ان اتحاد طنجه ما غيواجهش فريق الرجاء الرياضي السبت المقبل وغيحتاج ل 10 ايام على الاقل باش يدربوا لاعبيه اللي غايب عليهم نسق المباريات لمده طويله. وكتعتبر مباراه الرجاء الرياضي هي السادسه اللي كتاجل الفريق الشمالي بعد استئناف الدوري المغربي بحيث ما خرجت حتى مباراه منذ العوده من التوقف الطويل. منخرط رجاوي يطالب بوقف مهزله التاجيلات او منح اللقب للرجاء. وفي تفاصيل الخبر عبر السيد عبد الاله الابراهيمي المنخرط في فريق الرجاء الرياضي على الغضب ديالو تجاه مهزله تاجيل المباريات في اخر لحظه بسبب اصابه بعض لاعبي الفرق المنافسه لفريق الرجاء الرياضي. وملي كيتم تاجيل المباراه ضد الفريق الاخضر كتلقى نفس الفريق اللي تاجل ليه اللقاء كيلعب مباراه بعد يومين فقط من عدم ملاقاته للرجاء، وهو الامر اللي حدث في مباريات الرجاء الرياضي ضد كل من سريع واتزم والدفاع الحسني الجديدي. المنخرط الرجاوي واللي عبر شحال من مره على عدم رضاه بخصوص الطريقه اللي كتعامل بها العصبه الاحترافيه برئاسه سعيد الناصري مع فريق الرجاء الرياضي. وبعد ما تم تاجيل الديربي البيضاوي رسميا لموعد لاحق خرج الابراهيمي في جدوينه على حسابه الشخصي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك طالب فيها بتطبيق الغاسيو ومنح لقب البطوله الوطنيه ديال هذا الموسم لفريق الرجاء الرياضي بسبب عدم رغبه الغريم التقليدي في مواجهه النصر الخضر غدا الاربعاء. وكتب بالحرف ما بغاوش يلعبوا ديروا الغاسيو سالينا اللي كيخاف يلعب الجول حسن ليه. المكتب مسير من الواجب عليه استفسار العصبه والجامعه على مصير البطوله الوطنيه حيت هذا الشيء اللي كيوقع بزاف. الرجاء يعلن رسميا عن عوده بن حليب للتدريب. وفي التفاصيل اعلن فريق الرجاء الرياضي على صفحته الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك على عوده اللاعب محمود بن حليب للتدريب فوق استعاده جاهزيته البدنيه بعد ما كان غاب الاكثر من 8 اشهر على الميادين بسبب الاصابه اللي كان تعرض لها
في لقاء نهضة بركان واللي استدعت خضوعه العمليه جراحيه على مستوى الركبه جراها بمركز اسبيطار بدوله قطر. وكتب الفريق الاخضر تدوينه جات على الشكل التالي: استأنف اللاعب محمود بن حليب التدريب منذ الأسبوع الماضي من أجل إعادة التأهيل من الناحية البدنية، ويخوض اللاعب محمود بن حليب هذه التدريب بشكل انفرادي تحت إشراف الطاقم التقني والطبي لنادي الرجاء الرياضي، على أن يعود للتدريب الجماعية بمجرد استعادته لكامل لياقته البدنية. نتمنى عودة موفقة للاعب محمود بن حليب. التدوينة المذكورة لقات تفاعل كبير من طرف جماهير الرجاء الرياضي اللي فرحها خبر عودة محمود بن حليب للتدريب، وتمنت أنها تشوفه في أقرب وقت مع المجموعة الرجاوية ويعاون على الماراثون ديال المباريات اللي كينتظر الفريق الأخضر في البطولة الوطنية. هذا ما قاله خالد ياسين عن العودة القوية لفريق الرجاء. وجرى خالد ياسين المقدم الرياضي بقناة بين سبورت قطرية حوار مع الصحفي القدير بدر الدين الإدريسي، تكلموا فيه على عدة مواضيع رياضية من بين فريق الرجاء الرياضي. وقال خالد ياسين أن فريق الرجاء استفد بزاف من تراكم المباريات اللي جراها في ظرف وجيز، بحيث كسب تنافسية كبيرة من خلال المباريات المؤجلة صعبت على المنافسين مسيرة إيقاع لاعبي الفريق الأخضر. وزاد أنه ما بغاش يسبق الأوان، لكن كيشوف بلي فريق الرجاء الرياضي كيلبس ثوب البطل وكيملك إمكانيات باش يمشي لأبعد من داكشي اللي حقق حتى الآن، وكان بإمكانه تحقيق 3 نقاط في مباراة الدفاع الحسني الجديدي والمغرب التطواني اللي تعادل فيهم. وقال أن اللاعبين اللي كيتوفر عليهم المدرب جمال السلامي كيسهلوا عليه المأمورية للقيام بالمداورة وعدم الاعتماد على نفس اللاعبين في جميع المباريات، هو الامر اللي كان كيخلي لاعبي الرجاء الرياضي يرتاحوا مره بدون ما يتصابوا بالاعياء بسبب المباريات الكثيره اللي خاضوا في ظرف زمني وجيز. مسؤول بالزمالك يتحدث عن مواجهه الرجاء الرياضي. وابدا عضو مجلس اداره الزمالك المصري اسماعيل يوسف ثقته الكبيره في قدره فريقه على اجتياز فريق الرجاء الرياضي في نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. وصرح اسماعيل قناه الزمالك انه واثق في قدره فريقه على تخطي الرجاء الرياضي وبلوغ نهائي دوري ابطال افريقيا هذا الموسم، وذلك لتركيز الفريق المصري على المنافسه الافريقيه والحاحه على بلوغ النهائي وتحقيق اللقب. وقال المتحدث نفسه بالحرف: عندي ثقه كبيره في تجاوز الزمالك للرجاء المغربي، حيث باتريس كارتيرون كيجي التعامل مع هذه النوعيه من المنافسات، خصوصا انه سبق حقق 2 القاب مع فريق الزمالك بحصد لقبي السوبر الافريقي والمصري، وواصل دوري ابطال افريقيا عنده اهميه كبيره بالنسبه للزمالك، ودائما ما كنتحدثوا على اهميه تحقيق هذه المنافسه للفريق الابيض. وان شاء الله الفريق يحصد اللقب هذا الموسم بعد تخطي فريق الرجاء المغربي والمرور للنهائي. كمشجع رجاوي شخصيا كنشوف بلي الثقه الزائده اللي عند مكونات الزمالك المصري في تجاوز الرجاء وثقتهم في اقصائهم نصف نهائي دوري ابطال افريقيا هي في صالح الفريق ديالنا. وكنطلب من الجماهير الرجاويه انها ما تبقاش تجادل مع المصريين في الصفحات ديالهم حول قوه الرجاء. مزيان الفريق الرجاء انه يدخل بحظوظ قليله للفوز على الورق باش ما يكونش ضغط كبير على الفريق، وان شاء الله تكون صدمه للمصريين على ارضيه الملعب. كنا شفنا باللي في ماتش السوبر ضد الترجي الجميع كان مرشح الفريق التونسي للفوز باللقب، وفي الاخير فاز فريق الرجاء الرياضي. بالمقابل كاملين كنا كنتسناو فوز الرجاء ضد الترجي في ذهاب دور المجموعات بدونور، والنتيجه راكم عارفينها، هزيمه بعقر الدار بهدفين ل0. لهذا مزيان المصريين يثقوا في راسهم بزاف، والجواب ان شاء الله غيكون في الملعب. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.